السلام عليكم. حنا في كليه العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية ديال عين الشق، اللي معروفة بطريق جديده، مدينة الدار البيضاء. la fac كبيرة تبارك الله وقديمة ومخرجه اساتذة وداك الشيء، زعما la fac بمعنى الكلمه. اليوم ما نهضروش على المنهجية ديال الدراسة والتعليم وداك الشيء، ولكن نناقشوا شي حاجة اللي هي صحيه، كتعلق بالصحة ديال الطلبه. حنا طلبه في هذه الجامعة هذه ضروري من شحال هادي، من الناس اللي دازوا قبل منا، وكتقول لهم هادشي كيقولوا لك بصح كان وباقي، يعني ما كاين حتى شي تغيير. ها انتم، ها حنا دابا غنمشيو لواحد المكان اللي ما فيهش la femme de ménage، وحاشا واش تخدم فيه femme de ménage. انا ما نبغيهاش ليها، والله ما نبغيها. ها جامع، ها طواليط، ها جامع، ها طواليط. حنا ندخلوا الجامع؟ لا، ندخلوا toilettes. toilettes مدقدقه، الارض بحر، شلالات، سمعوا اوزون خدامه، ما كاينش اشنو بيبان، ما كاينينش طواليط، اشو روبيني دايز، كلشي مهرس، كلشي مدقدق، بيبانها محطوطين. هز الباب ديال الدار مكالين به شلال، ها انتم شلال غادي، بحيرة في الارض، تمساح كيتسارى. هادشي العجب، ما فهمتش انا شنو دايرين. هادشي من بكري هو هكا، ما تبدلش. باين هادشي مابقاش كيتباع في السوق، باين من بكري هو ملصقينه. جينا لقيناه وناس دازوا قبل منا ولقاوه. ها انتم شوفوا على حاله كي دايرة، حشومه، الرائحة كريهه، وما كاينش البيبان. تقضي الغرض ديالك، غتلوح المسك، غتلوح الخنز، وعاد تدخل انت، عاد تضر راسك وعاد تضر هذاك اللي يدخل قبل منك، ورائحة كريهه، وما كاينش حتى البيبان فين غتجلس ولا فين غتوقف اصلا. جراثيم، الدبان، ها انتم والله الا الدبان كيتسارع، حشومه. والمشكلة محاذاة ديال المسجد، والمسجد الريحة ديال الخنز حدا المسجد، حشومه. بيت الله، دخل توضا هنا تقلب، يعني مشكل كبير. ولا بغينا نقضيو الغرض ديالنا كنمشيو محاذاة ديال الجامعه، الخلا راكم عارفين اش تقد تموت هنا، الا دخلتي تموت، فهمتوني؟ اشنو هادشي؟ واش هادشي ما كاينش مسؤولين ما كيشوفوش؟ وروبينيات كيعقلوا على سيدنا قدر، راه حشومه هادشي، والله حتى حشومه. ديروا لنا شي حل، فهمتوا؟ غنوليو نجيو les bottes والماسكات، البيبان معلقين في السما، تيوات في الارض، ما تقدرش تدخل. دخلت ندير هاد الفيديو ده غنموت بعدا، انا غنموت، حشومه. واحترموا المسجد، وقالوا لي بكري ما كانش مسجد هنا، كانوا يديرونه في الساحه. لاش جبتو قربتوا للطواليط على زينه؟ تقلبوا عباد الله، شو الارض، الحفاري، لافابوات مدقدقين. ها انتم، ها الطواليط، هز المسجد، وعاد دخل دابا توضا، دخل تصلي، خصك تسد الباب، الخنز كيوصلك. ديروا لنا شي حل، الله يرحم الوالدين، ديروا لنا شي حل في اقرب وقت. شكرا.